يا اخي لاباس ولا تو بك عقدت علينا خشمك؟ يعني انت دورتي دورتي وراح تجيب لنا كبش تاع روماني، لا تفهموا معزة لا تفهموا كانيش، داخل في بعضاه صوف لا وصوف وتحسبوا شعر. جيب لنا تاع الدرمون وفكنا متاع رومانيا يرحم والديك. هاد جاي 15 مليون تو نجيب لك ولاد جلال في روحها ماشي كانت درمو. نقول لك جيب تقول لي هات جلاش ولدني مالك يا عاد تقول لي هات. يا اخي قاعد نطبع في l'or وناتفل، ترى ما عندي فرنكات قاعد نندب بيهم على عمري. عجبك انت normal كبيبيش او حنين على سندريلا. هاه الواعر هاه فهمنياك، نحن رانا نضحوا لربي سبحانه ولا يكلف الله نفسا الا وسعها. عندك مرحبا ما عندكش ثاني normal. انت وعندك la retraite وعندك شهرية جدة مخليتها لك تتصرف فيها وتعيط للهم. حتى انا نعرف القرآن مش كان انت برك، وربي سبحانه قال لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون. اما لك عاد كيما هك يا تخير يا القش يا الكبش نحي الكل لعب مال. تهدد فيا نختار في زوج مال. ما تجننيش باش يهديك ربي خليني في عقلي اليوم. واش دخلنينا هاك مجنون وحدك تجيب لنا كانيش نعيدوا عليه. اولا بابا ولدي راني من الصباح وانا نسيس فيك، طلع هبط احشم على روحك، راك تضحك على خلق ربي سبحانه ودير في فتنة بين الناس اي ماهيش مليح. ولدي راك تغلط حل عينك. درت هضره برك نقص حق جيبك جيب لنا الساردي خدانا من روماريسك. روماريسك انت نهار رحت كليتي frites omelette البرا كرشك ولا تجري نقول باينة باللي حيوان عايش في البلاد هذيك يتبدل عليه الجو، باين باللي يمرض قادر يموت قادر تصرى له اي حاجة. وندوروك نلقوك حاطط الطب البيطري والحاجتيه. ربي سبحانه في سورة النمل قال صنع الله الذي اتقن كل شيء. استمتع بالايه دركه. هي صح اني غلط ربي يهديني، ما تجيش تهدر على حاجة خلقها ربي بصح جبتها الدرمون. يعني انت في كل الاحوال تتفهم وتتحوس تطلع عليه اللي ما يطلعش. وكون جيت نتفهم راك عاطيني code la carte magnétique. شوف تفرج يا تنوض يا نوض لك يا نوضك بالكف خير. اعصابك برك لا تعشي عند طبيب القلب وتدرس سنة رومانيا وما كاينش سمير.